السلام عليكم. قالوا ناس زمان: الشتاء هم وغم، والربيع ما تشكر من الذم، والصيف جري ولم، ومحل الخريف يا لو كان يتم. قال الربيع انا بزهوري، وقال الصيف انا ببقولي، وقال الخريف انا بتقولي، وقال الشتاء لمو وهاتولي. الشتاء شده، والربيع منام، والصيف ضيف، والخريف هو العام. صباح النور، صباح الياسمين، وصباح الفرح والكلام الزين عليكم كامل يا الزينات. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. شوفوا اختكم كي يروحوا وليداتها ويسهلوا لمدارسهم واش راهي دير مع القهوة تاعها. هذه هي قهوة اللي نطلع بها راسي كل يوم. وكيما ما نقول لكم حبيباتي، انا هذه هي قهوتي تاع الصباح. نحب نقعد ونريقل راسي ونتمولك كما يقولوا وندير un petit programme واش راح ندير فطور. كيما نهار اليوم صبحت دنيتي نقيقيه الله يبارك. راكم عارفين حبيباتي، البنات كي يقعدوا في الدار يحبوا، و surtout ال week-end، يديروا ال ménage، يجبدوا الشوك، يجبدوا. ربي يحفظهم ويحفظ لكم سعيد وحنوناتي. وهنا نرجعوا بعد اللي خدمت الشغل اللي باين، اللي باين. جيت الوصفة تاع الفطور. والله غير واش وجدت لوليداتي راني نحط معاكم هنايا اليوم. التقشف كما يقولوا حنايا. انا اليوم درت لكم بنص الصدر تاع دجاج، درت لكم زوج وصفات، ان شاء الله ينالوا اعجابكم. وقبل ما نبداو هذا الفيديو نصلوا كامل على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا نص صدر تاع دجاج كما كنتم تشوفوا اخواتي. ولا غير حطيت معاكم، درت به زوج وصفات لوليداتي. قلت لبنتي خليني نشارك معاهم فطوري. هنايا كم تشوفوا درت هذاك النص تاع صدر تاع دجاج، نحيت منه هذاك le poulet هذاك تاعو، وحكمت هنايا ال carcasse ديالي كما راكم تشوفوا. بعدين نقيت منها le blanc de poulet هذاك تاعنا، درتو في الروبو باش نرحيه. وهنايا هذيك ال carcasse حبيت نقسمها بين زوج باش ندير بها وصفه تاع ال point cassé، ولا تحبي ديري بها une soupe، ولا انت واش حبيتي ديري ديري. قسمتها على زوج، وهنايا الوحدة نديرها في la cocotte باش نطيب بها الدولمه، والاخرى كما عارفين قلت لك درت بها point cassé. هنايا حبيت نشاركها معكم. وهنا بنتي شوفوا كيف تنقي لي في القرنون. انا ولا كان عند بالي بزاف عندي القرنون حتى صبت شويه، والحمد لله درت بها جوج وصفات والحمد لله. قلت لك هنا التقشف كما قلت لكم نهار اليوم. هناكم تشوفوا درت شوية ماكارين مع شوية زيت، وهنا حطيت هذاك الطرف اللي بقى لي تاع كما قلت لكم تاع ال carcasse هذيك تاع اللي نحيت منها الاخر الدجاج ديالي. وهنا ثاني انا حطيت هذه وحده حرجت بها الاخر الدولمه، وواحدة درتها في la soupe هذيك اللي درتها تاع ال point cassé، باش هذاك اللي تبقى لي تاع البطاطا ولا اللي درت بهم الدولمه نعاود ثاني نرميهم في ال point cassé تاعي، ما نرمو حتى حاجة. قلت لكم اليوم نهار التزيان، نهار التقشف. حبيباتي كما راكم تشوفوا هنايا بنتي كتنقي لي في القرنون، وانا هنا حبيباتي كما راكم تشوفوا راني نحرج في la cocotte ديالي. كنت حطيت هذاك النص تاع ال carcasse تاعنا تاع le poulet، وهنايا درت شوية بصل مسكرفج مع شوية معدنوس مع كما قلت لكم قبيلة morceau تاع زبدة مع شوية زيت مع les épices هنا عادي، شوية ملح، فلفل كحل، قرفه، شوية كركم، وضفت الحميصه. واللي تكون عندها جلبانه ولا baiser، انا كانت كاينه وخلاصت. هذا كي جيت نحرج في الفطور صبتها بلي خلاص. تكون عندها الجلبانه تحط الجلبانه، كما عارفين تجي مع القرنون تجي شابه. ودرت انا الحميصه ولا ثاني جات بنينه، جات لاباس بها. وهنا كيما راكم تشوفوا واللي يكون عندها القرنون ثاني ندير غير القرنون. انا كانوا بقاو لي هذوك ثلاث حبات نقيتهم درتهم في القارص راكم عارفين باش ما يكحالوش. وهنا راني نكمل بالبطاطا، حبيت نضيف معاه البطاطا، انا ولادي يحبوا البطاطا ثاني دولمه. هنا كيما راكم تشوفوا نقيت، وهذه اللي تبقى لي من البطاطا كيما قلت لكم نعاود نرجعها في ال point cassé. هنا هذا le poulet تاعي بعد اللي رحيتو راكم تشوفوا زدت زوج مغارف تاع la chapelure مع شوية بصل مع معدنوس و un morceau تاع زبدة ثاني درت فيه شوية زبدة مع قرفه وملح و les épices عادي كركم. وهنا كيما راكم تشوفوا درت حبه تاع البيض، نحيت الصفار برك درتو الداخل، والبياض نخليه. انا دائما في الدولمه ندير هذه الطريقة. هنا تخلطي عادي الدولمه تاعك، هنايا خلطتها bien ونبدا نعمر فيها في القرنون تاعي. هذو الوصفات واحد كيما يصيبش des fois ولا غير تحصلي واش ديري عشا واش ديري فطور، des fois تكون خضرة قدامك وكل حاجة قدامك. انا نقول لبنتي قولوا لي باك واش ندير ولا غير نوض نطيب لكم. وهنا كيما راكم تشوفوا كنت من بعد اللي حرجت هذاك الاخر ال viande hachée تاعي، ماشي viande hachée، poulet haché. هنا راني نعصر في القارص وعمرتهم الداخل، درت فيهم شوية ملح. انا ندير شوية ملح مع الفلفل الكحل في البطاطا ولا في القرنون، ندير غير فتيته هكا ونبقى نعمر. راني نعمر فيهم ونحط، ومن بعد ندير لهم هذاك بياض البيض من الفوق. باش كي ديريه في la cocotte ولا في الطنجره تاعك ما يخرجلكش هذاك la farce الداخلانيه ما تخرج. هنا كيما راكم تشوفوا عمرت البطاطا وعمرت، قلت لكم اللي عنده قرنون يدير غير قرنون مع البيزي. راني جربتها معكم هذيك الوصفة تاع القرنون بالجلبانه، تجي ثاني حلو. même هذه ولا غير جات السكر، واش نقول لكم، ولا غير صدقوني اخواتي جات زين شابه. هنايا كما راكم تشوفوا راني نكملها، نزيد ندير هذاك بياض البيض من الفوق. قلت لكم ديروا شوية ملح في البطاطا، احنا اي دولمه نديرها شوية ملح في الكحل. وهنا كما راكم تشوفوا نعاود بعد نمرق نعاود نحط ولي تبقى لك ديريهم des boules هكا باش تزكي بهم la sauce تاعك وكامل تجي بزيادة. راكم عارفين دار الله يبارك، دار العائلة والاخر ولا غير هذا واش يليق مع الشتاء والبرد. نعاودو نرجعو هنايا للوصفه تاع ال point cassé تاعي. بعد لي حرجت la cocotte تاع الدولمه حطيتها هنايا نحرج في ال point cassé. كنت déjà درت هنا كما قلت لكم هذاك ال morceau تاع الدجاج مع الزبدة والزيت. هنا ضفت هذاك الطوماطيش، راكم عارفين déjà وجدت معكم بوصفه تاع point cassé ثاني ولا غيجي شباب. هنا كنت حطيت déjà قسم تاع كرافس رحيتو مع طوماطيش وزروديه، راكم عارفين البصل مقطع كبير شوية، من بعد نعاودو نرحوه مع الملح مع les épices. هنايا درت فلفل عكري ودرت فلفل الكحل، درت راس الحانوت تحرجيه مع مغرفه هنايا طوماطيش، تحبي انت ديريه ابيض ديريه ابيض. هنايا وبعد اللي خليتها تغلات bien، حطيتها وتغلات مليح، تضيفي كاس واحد تاع ال point cassé. يعني يقولوا لي ال point cassé ما تكثريش خاطر هو الدجاج تيثمثم بعد ينشف. تحطي كاس، انا حطيت شللتو bien كيما موالفه نقول لكم. انا هادو الحبوب دايما نشللهم مليح خاطر ما تعرفيش كامل وين كانوا، ولا surtout حاجة تاع الميزان وكامل. شللتهم bien، عمرت كاس وضفتولو وتغلقي la cocotte تاعك ولا غير عادي، ويجي واحد ال point cassé ولا غير من يديكم اخواتي. ان شاء الله شهيتكم في الجنة ان شاء الله. هاكم تشوفوا الدولمه تاعي كيف جات ملبيه وكيف طابت، ولا غير طابت زين شابه وحلوه. انا المهم واش وجدت فطور لوليداتي حبيت نشاركو معكم، وان شاء الله ينال اعجابكم اخواتي. هذا هو ال point cassé تاعي، وهذيك هي الدولمه كيما راكم شفتوا هنايا، وسلاطه وصلاة النبي، ولا غير جربوهم جات عسل كيما هي. والله بلا زوخ يا البنات، تستاهل فمكم العزيز وتستاهل انكم تجربوها. Vas-y سيوها وقولوا لنا رايكم في les commentaires. Bon هذه c'est une idée déjà قالتها لكم ماما تاع تنوضي الصباح طيبي، يعني je conseille البنات وحده تنوض الصباح توجد فطورها ولا دير deux plats، واحد ولا deux repas، واحد يقعد لها في الفطور والاخر تكمل به في العشاء، تزيد معاه وصله خفيفة كيما يقولوا des frites ولا هكا. Mais الحاجة الكبيرة تاع la cocotte ولا تكون déjà طيبتها الصباح، هكذا الواحد ي profiter مع العشية يكون يبقى له وقت ليه. Déjà كيما الامهات يوجدوا لولادهم يقريوهم يلتاو بيهم et cetera، ما تقعديش نهار كامل وانت في الكوزينة، صباح طيبتي فطور وعشية طيبتي العشاء. Donc voilà هذه كانت une idée. وشوفوا الدولمه تاعنا كيفاش جات، ما شاء الله ما شاء الله، تهبل تهبل والله، بلا حليف يعني، بصح normalement كيما راكم تشوفوا الصورة تعبر كيما يقولوا. Et voilà حبيبات قلبي، هذه هي طاولتي المتواضعة كما ما نقول لكم، وهذه هي بس وصفاتي البسيطة. ان شاء الله يكون نال اعجابكم وتكونوا ديتو يا لو كان idée وتكون نفعتكم كما ما نقول لكم دائما. والله يديم علينا هذه النعمة واللمه علينا وعليكم حبيبات قلبي، وسمحوا لي شهيتكم في الجنة. وهنايا كما راكم تشوفوا اخواتي عاودت رجعت لل jus. انا درت لكم اليوم jus ما كان ni gâteau ni والو. صدقوني اخواتي هذا ال jus ولا غير حطيه في عينيك، راه جاينا رمضان وراه جاينا ولا غير تحطيه بارد الله يبارك. واش نقول لك، هنا كما نحط باطا وحده تاع ياغورت تاع دانون هذاك تاع التشينا اللي حندير العصير تاع التشينا، mais ما صبش صبت تاع القارص مع تاع الخوخ. صافي درت نص pot نص، درت زوج نصاص، صافي تولي لك باطا وحده. وهنايا ضفت الحليب كما راكم تشوفوا، وضفت السكر تاعي نص كاس تاع السكر، السكر اختياري انت واش تحبي على حسب الحلاوة اللي تحبيها. تخلطيها bien كما راكم تشوفي حتى تولي لك liquide شغل. وتضيفي هنا هذا ال jus تاع التشينا كنت عصرته ب la pulpe تاعو، درت 4 حبات. انت واش تحبي ديري، تحبي ديري حتى توصلك حتى لتر، انا موالفه ندير حتى لتر. وتخلطيهم bien كما راكم تشوفي، تخلطيها بالمغرفه مليح وتخلي فيها ديك la pulpe. وكيما راكم تشوفوا زدت هنايا ميكسيتها بال bras mixeur تاعي. ولا غير جربيها اخواتي، ولا غير تجيك شابه. راه جاينا سيدنا رمضان ان شاء الله، وحاجه مليحة تعرفي المكونات اللي خدمتيهم بها والملونات. شتيهم des fois يديرونا هذاك ال jus ما تعرفيش كامل باش خدمينو. وهنايا كيما راكم شفتي درت le zeste تاع التشينا. ولا انا ولادي كاين اللي ما يحبوش le zeste، صافي درتو ومن بعد عاودت نحيت صفيتو. تحبي ما ديريش، هذا اختياري عندك. وتضيفي الماء كيما راكم تشوفوا، انا نضيف الماء تاعي. انت واش تحبي، تحبي القوام تاعو تحبيه خفيف ولا ثقيل ولا، وتزيدي له مغرفه تاع la vanille. مغرفه تاع la vanille ثاني تبقى اختياري، تحبي ديري تحبي ما ديريش. انا ضفت هنا المغرفه تاع la vanille ثاني تعطي لها واحد النكهة، ولا غير صدقوني اخواتي جا ولا اروع. انا في رمضان نديرو ولا غير ويجيني الشباب. وهنا كيما راكم شفتوا انا بعد اللي كملت صفيتو درتو فريجيدير كيما راكم على بالكم يبرد bien، وصفيتو نحيت له ديك la pulpe. تحبي ما ديرش كيما قلت هذاك اختيار ثاني ما ديرهاش، وهي ديريها ثاني تجي le goût تاعها شباب. وهنايا كيما راكم تشوفوا راني درتو في الطاس تاعي وجدتو بعد اللي كان برد، ولا غير يجي ولا اروع. والحاجة المهمة في هذا ال jus تاعنا، تعرفي واش درتي فيه مكونات وحاجه صحية، مش عارفه تعرفي واش درتي لوليداتك واش حطيتي لهم. وان شاء الله ينال اعجابكم حبيبات قلبي، واذا نال اعجابكم حطوا لي j'aime، ما تخسروا والو كما ما نقول لكم. وخليكم بخير وعلى خير، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى فيديوهات ما خير حبيباتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.